عسلامتكم ومرحبا بكم في تغطية حصرية وخاصة لعرض الفنان باسم الحمراوي في La Nouvelle Comédie Venise. تابعونا. شنو تستنى الليلة من عرض بسام؟ نستنى كي يعملوا لنا حاجة باهيه، نضحكوا برشا، c'est tout. عسلامة خويا، مرحبا بك. نتصور انت لنا باش تتفرج في spectacle بسام، bien sûr. جينا لخونا بسام باش نضحكوا الليلة ونعملوا جو ونفرحوا زاده. شنو تقول بسام exactement؟ نقولوا نستناوك، عمل لنا سهريه باهيه ونعملوا جو الليلة معاك. والله كيما متوقعين، بسام ديما شيخنا، نعملوا جو، يفرهدنا، surtout احنا في الغربة، وان شاء الله يتعدى وقت مزيان وكهو. جيت باش نتفرج على spectacle نتاعو خاطر j'aime bien cet acteur وجيت باش نعمل جو. Oui, on est venu en famille avec des amis justement pour voir son spectacle et le découvrir pour la première fois. Du coup, on va le découvrir, إن شاء الله. انا جينا باش نتفرهدوا شوية، samedi الواحد يرتاح هكاك، جمعة خدمة منا من غادي، كون جينا نضحكوا شوية، نتفرهدوا، ان شاء الله تعدى سهرية مزيانة. وشنو تقول بسام exactement؟ بسام يعني بتواصل ما عندي ما نقول، هو معناتها carrière وخدمته كل كي تحكي عليه، donc voilà، فنان كبير حسوا مش تفرجوا، ان شاء الله تعدى سهرية مزيانة. Bonjour. Ça va? Oui. T'es bien contente aujourd'hui? Oui. De voir Bassem? Oui. T'es venue de Fréjus? Oui. T'es trop contente alors de voir le spectacle? Oui. حبايب قلبي، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. وين اللي؟ لا لا، ما عجبتنيش، لا لا، نعاودوها. واحد، اثنين، ثلاثة، وين اللي؟ ما شاء الله. لا ما عادش نيسا ولا تونس هذه. خمسة وخميس عليك السلام، مرحبا. تونس الوحيد جا retard توا. طلبت bouteille d'eau، طلبت bouteille d'eau، قلت له مسيو، قلت له bouteille d'eau، عايشك ربي فضلك، زيد زويد، جابها لي بلار. Bon courage à lui, c'était super. ضحكنا بالكدا. قدور الشحرور، عايشكم، يعطيكم الصحة، عايشكم، merci beaucoup. من غير تصفيق. أنا قدور الشحرور وأنا استدعاني بو العريس باش نحيي هذا الحفل الساهر. ونصيحة، كي تبدا معاك عيلتك ومرتك وصغارك وسمعت الفلسفة ذي باش نسميها لك، هزهم وروح باش تاكل بعضها. كان هناك صبي ذهب إلى منزل صديقي ولم يأخذ شاحنة. شنو رايك في عرض الليلة بتاع بسام؟ عرض مزيان برشا، très bien passé، spontané، سهرة عائلية محلاها تبارك الله، تعدت طيارة طيارة طيارة. يعطيك الصحة بسام، يعطيك الصحة الناس الحاضرين الكل. هيا زعتوا، هاي جات يا سيدي، يلا نعملوا التعليل نتاعنا. الله تصلي على النبي، الله تصلي على النبي. خمسة وخميس يا بحث النساء على رسول. يلا بعتونا من قدام البيت، يلا خل يدخل الفوتوغراف وتدخل العروسة. عايش الله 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 الله، هي وينهم اصحابها، وينهم احبابها؟ هي يا بحث النساء على رسول. يلا بخر يا ولدي بخر، بعدك صغيرات خاطر العروسة. يلا كل موضوع مكتوبة معنا، هي صلي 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 الله، صلي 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 يا ربي، صلي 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 الله، صلي. كان معكم بسام حمراوي، مسرحية المايسترو. ان شاء الله كنت خفيف ظل عليكم، ان شاء الله تكون عجبتكم المسرحية. نورتوني وشرفتوني، بوس على جبين كل واحد فيكم. Merci beaucoup. سامحونا على ال retard، سامحونا على ال technicien، وسامحونا على السخانة في الصالة. هذاك علاش خاطر احنا سخونين، احنا توانسة سخونين. Merci beaucoup، يعطيكم الصحة. والحقيقة واحد حق ضحكه مزيانه برشا من قلبه، ومحتاجين لها برشا برشا السهريه هذه. يعيشك ان شاء الله. اوه عشاشية، زغريت عشاشية. هي يعطيك الصحة، ميرسي على ال bouquet de fleurs. يعيشك، يعطيكم الصحة، مشكورين الناس الكل. وعيش العباد سكر الباب، وعيش العباد سكر الباب. Tu me déranges, Gibralon. Tu me déranges, Gibralon. يا حياة جيب اللونات، يا حياة جيب اللونات. يعطيه الصحة بسام، vraiment يعطيه الصحة، برافو بسام. Alors, c'était quoi؟ عسلامة، franchement magnifique، والله magnifique على الاخر، عجبتني برشا ولا المسرحيه، franchement chapeau، والله برافو. خفيفة محلاها. خفيفة محلاها، برافو، والله برافو البسام، merci beaucoup. شنو رايك مدام الليلة في عرض الليلة؟ خارقة العادة، سهرية، إن شاء الله ديما هكا، وإن شاء الله ديما منور، وربي يوفقه وربي ينجحه في أعماله الكل. شنو رايك مسيو في العرض؟ عجبتني، باهي، ان شاء الله مليحة، باهي، شكرا. مسيو، شنو رايك في العرض الليلة؟ اه هايل هايل، السنة في الغربة. مدام. احنا في البلاد، vraiment يعطيه الصحة، محلانا ومحلا جونا. مدام، شنو رايك في عرض الليلة؟ Ah, j'adore, j'adore, j'adore. Merci Bessem, tu nous as fait trop rire. Franchement, merci beaucoup. تعدى جو sympathique، جو تحفون، مش normal، ولا تفرهدنا شوية quand même، الواحد نحى خمسة على قلبه. عسلامة مدام، شنو رايك في عرض الليلة؟ والله ليلة باهيه، سهريه باهيه، عملنا جو، ضحكنا بالكدا، سهريه باهيه. بسام. أيوة. عسلامة، كنت تقول عسلامة. شنو رايك في عرض الليلة؟ والله انتم شنو رايكم في عرض الليلة؟ بالنسبة لي انا comme acteur شخت مع ال public، محلاه، très chaud. Bon، الصاله سخونة لا محاله، ما حتى الجمهور سخون برشا، عملنا برشا جو. شنو رايك في جمهور نيس؟ والله حلو برشا. اسمعني، مش كان جمهور نيس، توانسة en général اخويا، توانسة اخويا، وحدنا في حرحرين اخويا، وخاصة لهنا في الغربه. Alors là مش جو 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 جو. انا في بالي باش نلقاها ماك متفرنسين هذه زغريت اسمع، خوذها بربي خوذها. لا لا لا، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، عرض exceptionnel وفرحان برشا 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 برشا. وتوعد جمهورك ان شاء الله باش ترجع مرة اخرى bientôt؟ ان شاء الله ان شاء الله، oui، اذا كان يبرمجونا خويا. Merci beaucoup، يعيشك، تصبح على خير، merci beaucoup. هذه توانسة شكونك، والله زاد تقول لي يدور في لافايات باش Merci beaucoup بسام. يعيشك، ميرسي لكم انتم على التغطية من اول نهار اللي جيت. Merci merci toute l'équipe technique زاد اللي معاك فيصول، gros bisous، البنيات، الناس الكل، merci beaucoup. بنت جبل الاحمر بالله يجي شو الشاشيه التونسيه، شاشيه التونسية محلاها، شو الشاشيه التونسية محلاها. وديما منورين، merci toute l'équipe، يعطيكم الصحه. يلا gros bisous، merci beaucoup، ان شاء الله ربي يعاونكم. وعيش العباد سكر الباب، وعيش العباد سكر الباب. Tu me déranges, Gibralon. Tu me déranges, Gibralon. يا حياة.